السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة لكل متتبعي قناة مصدق رسم على اليوتيوب. الدرس 445 من دروس رسم المناظر الطبيعية بالأكريليك خطوة بخطوة. في البداية كالعادة دائما كندير تخطيط للمنظر الطبيعي ديالي، وهو عبارة عن تلال وبيت وشجرة. ولاحظوا العملية ديال التخطيط بفرشاة لسان الطير الرقيقة وباللون الازرق. في الاول كنحاول ندير واحد طبقه ديال الماء مع الصباغه باش تبقى الصباغه اللي كنخطط بها شفافه وما تقضيش ليا على التلوين. بالنسبه للطريقه ديال الرسم ديالي، احيانا في شي مناظر كندير الابعاد هي الاول نخططها، واحيانا كنبدا بالتلوين على حسب مقتضيات كل منظر طبيعي. هنا راني كنخطط في المنظر الطبيعي، وحاولوا ما امكن ضبطوا الابعاد ديال المناظر، لان اول هندسه معماريه للمنظر الطبيعي هي الابعاد. الى ضبطتوا الابعاد كتضبطوا الواقعيه في المناظر. لذلك حرصوا على هذه المساله ديال الابعاد حرصا شديدا. من بعد كتجي الالوان وكتجي طبقات الالوان وتوظيف الالوان. المهم المنظر كيف ما كتشوفوا عباره عن تلال وبيت وشجرة، وغتكون حتى مجموعة من التلال والشجيرات في مقدمة الصورة. يعني منظر بسيط سهل بإمكان المبتدئين والمحترفين يتناولوا هذا المنظر. لاحظوا درت طريق على الجانب الأيسر، وفي الأخير غادي نحاول ندير جذوع وأوراق الشجرة باش ننهي عملية التخطيط. وملاحظة هنا نحاول دائما في العناصر اللي كنرسم مثلا جبال او اشجار نحاول نحدد بعض التضليلات كيف ما شفتوا في هذا المنظر. هاد التضليلات الاهمية ديالهم في عملية التلوين باش نعرف المناطق اللي غندير فيهم الظل والمناطق اللي غادي تكون اضاءة. لذلك نحاول دائما نعزل ضربات ديال التضليل في التخطيط. نبدا على بركة الله بالتلوين. فرشاة صغيرة نحاول ندير اللون الازرق والبنفسجي والابيض. شوفوا طبقة اللون وقويت اللون هنا. لاحظوا العملية ديال التلوين. الفوق غادي ندير طبقة، والتحت غادي نحاول نخفف اللون باضافة الابيض باش يكون تدرج في لون السماء. نحاول نراعي الحدود ديال التخطيط ديالي في مستوى او على مستوى خط الافق. كاين تلال وكاين على الجهة اليسرى البيت. نحاول نمشي على الخط اللي رسمت في الافق باش نخلي حتى الابعاد واضحه لتحت ورسم فوقها. في الاول غادي نحاول نوزع الالوان اللي غتكون فراش لهذا المنظر الطبيعي، كما يصطلح تسميتها الوان الفراش، اللي كتكون هي الالوان الاساسيه اللي كيتبنى بها المنظر الطبيعي. نخفف لتحت على مستوى خط الافق باضافه اللون الابيض. وعملية التلوين دائما كتبغي مني السلاسة في وضع اللون، ونحاول ندمج اللون، ندي ونجيب الفرشاة باش اللون ينسجم ويعطيني طبقة جميلة وواضحة. ما تكونش هناك طبقات ديال الألوان في المنظر، ويكون اللون صافي وواضح. وفي نفس الوقت راه كندمج مني كنعطي العملية ديال تسريح اللون، كندمج اللون مع بعضه البعض. الآن غنبدا في رسم التلال أو الجبال إن صح التعبير. هنا جبال خفيفة في باللون الأسود والأزرق والبنفسجي. لاحظوا طبقة اللون بفرشاة المروحة الرقيقة اللي كتعطيني دقة في تحديد الأبعاد باللون. نحاول نخفف اللون مرة بإضافة اللون الأزرق والأبيض على الجوانب. ولاحظوا عملية تلوين بفرشاة المروحة الصغيرة بطبيعة الحال، لها رؤوس مسننة كتعطيني الدقة في التحديد، يعني الحدود ديال الأبعاد في اللون. ولاحظوا انتم كتلاحظوا بأن الفرشاة كتخدم بطريقة دقيقة. في الخلفية ديال الجبل غادي ندير اللون الأزرق والبنفسجي والأبيض خفيف بإضافة الأبيض. غنضيف لي طبقة ديال الأبيض باش يكون خفيف ونديرو على خلفية هذا الجبل. لاحظوا درت الطبقة ديال اللون. الآن غادي نبدا نوزع في واحد اللون أخضر
في المساحات اللي بقات فارغة في التخطيط ديالي. هذه كذلك غتكون تلال وحشائش واشجار وغابات غتبان من بعيد. كنوزع هذا اللون الخفيف، لاحظوا طبقة ديال اللون، وكنوزع فوقه لون قوي اللي غيكون كذلك لون ظل باللون الاسود والاخضر. ودائما هذه فائدة حاولوا تضيفوها الى تدمج لون فاتح مع لون غامق في مجموعة من التفاصيل كهذه اللي كتشوفوا فيها. كنحاول ندير فراش اللون الفاتح، كنبدا به هو الاول. علاش؟ لان اللون الغامق كيحدد لي الابعاد بدقه، وانتم غتلاحظوا ملي غنبدا نوزع في اللون الغامق كيفاش غادي يتحدد هذا العنصر في المنظر الطبيعي. لاحظوا الان لون اسود واخضر غندير به المعالم ديال الاشجار اللي غتكون هنا، الغابات. ولاحظوا ملي غادي نحاول نوزع هذا اللون بفرشاة الانجولو كيفاش غادي يتحدد لي اللون لتحت اللي هو اخضر، وكيفاش غتبان دوك الشعاب والتلال اللي مرسومه في هذه الجهه. لاحظوا شيئا فشيئا غتبدا تبان لكم هاد المعلومه اللي قلت. ولو وصلتوا معايا في المشاهده حتى لهاد اللقطه، حاولوا اللي ما مشتركيش في القناه يشتركوا في القناه والضغط على زر لايك باش تدعموا الفيديو. لاحظوا العمليه ديال التوزيع باللون الاسود والاخضر. دائما كنحدد المعالم اللي كتشوفوا راها فارغه، لون فارغ، ونحافظ دائما على الابعاد اللي رسمت في الاول. كتلاحظوا دوك الخط اللي درت بالازرق كيفاش كيبان من الجوانب. لاحظوا الخطوط كيفاش باينه وواضحه. كنحاول نمشي عليها في تحديد لون الظل باش غادا تبان وتبدا تبان الشعاب شيئا فشيئا. ممكن نداولها او نرسمها حتى بفرشاة المروحه، ولكن فرشاة الانجولو كذلك دقيقه في تحديد مثل هاد العناصر. لاحظوا كيفاش بدات كتبان مع توزيع اللون الاسود والاخضر والتدقيق في المعالم ديال الابعاد بهذا اللون. ودائما رغم انني كنوزع الوان الظل بمجموعه هاد الالوان اللي كاينين في هذا المنظر، الا ان هناك الوان غتكون خفيفه في لون الظل والوان قويه كيف ما هاد الحاله اللي كتشوفوا فيها. رغم ان هاد اللون الاخضر راه خفيف، راه فراش في نفس الوقت، ولكن فراش للالوان الفاتحه اللي غتكون في المنظر الطبيعي. حاولوا تفهموا معايا هاد الخصيصه. نحاول دائما نملأ الفراغات بهاد الاشجار وهاد الغابات اللي غتكون في هاد المنظر. الان غادي نحاول نبدا بمقدمه الصوره بنفس تقريبا طبقه اللون الاخضر والاسود تقريبا، لانني ضفت ليه بعض الاصفر اوكر. ونحاول ندرج اللون نحو وسط اللوحه، لان هاد المساحه ديال وسط اللوحه غتكون مساحه مضيئه فيها لون مضيء، لذلك غنخففه ابتداء من الاول باش نهيئ الالوان لاستقبال الوان الضوء اللي غتكون من بعد. لاحظوا التدرج اللي درت هنا كيفاش بان شيئا فشيئا. نحاول كاع المساحات اللي بقات فارغه ندير فيها لون اخضر فاتح شيئا ما زيتي، وكيف ما كتشوفوا راه نفس الطبقه ديال اللون كنخففها غير بالابيض واضافه الاصفر. بديت باللون الاسود والاخضر ثم بديت كنخففه بالاصفر والابيض، وهكذا على الجهه اليسرى نفس الطريقه. المساحه اللي غيكون فيها الضوء غندير فيها لون اخضر فاتح شيئا ما على مستوى تحت البيت. لاحظوا وثم كنتم جاي ونغمق في اللون حتى لمقدمه الصوره، ونخلي هاد الطريق فارغه لانه غتكون فيه الوان ديال ترابيه غتكون ديال الطريق كيف ما كتشوفوا. لاحظوا الان الاختلاف ما بين اللون الاول اللي درت واللون الثاني، لون اخضر قوي، وحتى الانسجام اللوني كيبدا يبان، لان هاد المساحات اللي كتكون فيها الظل خاصها تكون متوازيه. لاحظوا الان التلال كيفاش بانت. من بعد غادي نحاول ندير اشجار على خلفيه هذا البيت قويه باللون الاسود والاخضر كذلك. ولاحظوا اللون قوي لان
الخلفية دائما كتكون فيها شيء من الظل، وظل قوي كيف ما كتشوفوا. لذلك غادي ندير اللون غامق شيئا ما، ثم ندير ظل البيت باللون الأخضر والأسود. ولاحظوا العملية ديال التوزيع، غنبدا ندير الشجيرات باللون غامق وسط التلال، ندير ليها الظل ديالها فقط باش نبدا نبني المعالم ديال العناصر في المنظر الطبيعي، وتبدا تبان لي المعالم فين غندير الظل هنا وفين غادي نحاول نوزع الضوء، وهكذا ابتداء كما قلت. يعني من الاول كنبدا نبني في المنظر الطبيعي ديالي، بديته بالابعاد ثم التركيبه اللونيه. الان التركيبه اللونيه خاصني نحطها مضبوطه في المنظر باش نعطي منظر طبيعي واقعي. على الجهه اليمنى كذلك كندير اللون الاسود والاخضر، ولاحظوا الطبقات ديال اللون الاسود والاخضر مختلفه من عنصر لعنصر. في الفوق في التلال طبقه ديال اللون الاسود والاخضر ماشي هي اللي لتحت، وماشي هي اللي على الجهه اليسرى، ماشي هي اللي في خلفيه البيت. الان غادي نرسم جذوع الشجره اللي غتكون مزينه ليا هذا المنظر باللون الاسود والاحمر. نحاول ندير الجذوع هي الاولى باش تبان ليا الاساسيات ديال هاد الشجره، فين غيكونوا الاوراق وكيفاش غتكون الجذوع، وهكذا. لاحظوا الجذع الكبير خرجت منه جذوع رقيقه بفرشاه لسان الطير باش ندير الاوراق في الاخير ونملا هذه المساحه وتعطيني الشجره تكامل ديالها. لاحظوا كنحاول نكرر اللون باش يبان قوي. وهاد العمليه ديال تكرار اللون دائما حاولوا ديروها في رسوماتكم، لان اللون مني كيكون قوي كيبان اللون ببعده الثلاثي. اللون هو السر في جذب الوان المنظر الطبيعي، ولا بد من نحاولوا نبينوه ونوضحوه في بعض العناصر. بحال هاد الشجره مثلا، تشوفوا لاحظوا مني غادي نوزع الان اللون الاسود والاخضر على الجذوع، خاصني نحاول نبين اللون وما نخليش فيه فراغات باش تبان الالوان قويه في المنظر. هذا حتى هو من مميزات المناظر المتكامله اللي كتكون فيها قوه. وبطبيعه الحال الالوان راه كتلعب دور، التنوع اللوني في المنظر الطبيعي ودقه اللون وتحديده واختياره راه كلها من مقومات المنظر الطبيعي. لاحظوا التوزيعه ديال الوان هاد الاوراق الشجره، ولاحظوا معايا مره اخرى قوه هاد اللون الاخضر والاسود مختلفه على الالوان الاخرى اللي درت ديال اللون الظل. يعني كل عنصر كنحاول ندير ليه اللون اللي كيليق به. هنا درت اللون الاسود والاخضر وضفت ليه اللون الاصفر اوكر باش يعطينا هاد الدرجه. ولاحظوا الانسجام ديالو مع العناصر اللي حداه، التلال والمروج. الان غنبدا في توزيعه الوان البيت. درت اللون البني فاتح، ضفت عليه الاخضر والاصفر والابيض باش ندير قرميد او سقف هذا البيت. لاحظوا نوزعوا بفرشاه الانجولو بسهوله. نحاول نوزع اللون الاول ونبدا في توزيع الالوان الاخرى. ندير لون بني، لاحظوا درجه اللون البني اللي هو احمر واصفر واسود، نوزعه في الواجهه ديال البيت او الجدار ديال البيت. ثم لتحت غادي ندير لون رمادي وبنفسجي اللي غيعطيني اللون ديال الجدار، وبالتالي تكون هاد الالوان غتنسجم. البيوت الوانها واشكالها كتختلف من بيت الى بيت، لذلك هاد اللون مختلف على الالوان ديال البيوت الاخرى. ولاحظوا انسجام اللون الابيض مع البنفسجي والرمادي، الابيض مع الاسود والبنفسجي. لاحظوا طبقة اللون كيفاش انسجمت مع الالوان ديال السقف، انسجامة جميلة رائعة. نحاول نهيئ الالوان هي الاولى. ولاحظوا دائما بان الالوان الاولى راه كتلعب الدور في تاسيس التركيبة اللونية في المناظر الطبيعية. الا ما ضبطناش الالوان واختاريناها بعناية باش نوزعوها على العناصر ديال المنظر الطبيعي، راه كنكونوا ما فهمناش مقتضيات كل منظر.
لذلك التوزيعة الأولى، الفراش الأول ديال الألوان، راه كيبغي منا اختيار اللون الدقيق وتحديده باش نوزعوه في العنصر اللي كنعني بها أنا، مثلا جبل أو شجرة أو بيت هنا عندنا راه عنصر. وكذلك التلال ولا الطريق، راه كل جزء من المنظر كيتسمى عنصر. السماء عنصر، الجبال عنصر، الأشجار عنصر، وهكذا. نحاول نلون الأبواب باللون الأسود والأحمر، وندير بعض التضليلات من الجوانب، وهذه كلها داخلة في عملية توزيع الظل بالنسبة للبيت. لون الظل يعني ماشي تفاصيل، مجرد توزيعة ديال ألوان الظل فقط. نحاول نحدد لها المساحات اللي فيها تضليل، المساحات اللي غتكون محدودة بالظل. لاحظوا بفرشاة لسان الطير الجوانب، ودائما الفرش تكون دقيقة في تحديد مثل هذه الضربات. هنا المساحة ديال اللوحة عندي راه صغيرة، لذلك خصني نستعمل دائما فرش صغيرة باش تمشي ضربات دقيقة وكتليق بالمساحة ديال اللوحة، بخلاف إلا كنت خدام مثلا في جدار، حائط أو لوحة كبيرة. وكل منظر كما أقول دائما له مقتضياته، نوجد لي الأدوات ديالو، نوجد لي الصباغة ديالو، وهكذا. كنرسم الآن في النوافذ باللون الأسود والأحمر، ثم ندير تضليل على الجوانب ديال الشجرة، ونعاود عملية توزيع رسم الجذوع باش يبانوا الجذوع. الآن غادي نحاول ندير واحد الحشائش في الطريق، وسط الطريق، باللون الأخضر والأسود والأصفر. لاحظوا عملية توزيع هاد الحشائش اللي غتكون مالئة الطريق ومزينة حتى المنظر. لاحظوا بمجرد ما درتها بان المنظر وبانت المعالم ديالو. الآن غنبدا في رسم السحب، اللون البنفسجي والأزرق. في الأول غنبدا فيه كلون ظل لهاد السحب، نبدا به باش نوزع ألوان الظل، ومن بعد نوزع الإضاءة بكل سهولة. عملية سهلة. لاحظوا الشكل ديال السحابة الأولى اللي جاية منسابة من الفوق نحو اتجاه البيت في شكل يعني مائل، ثم نوزع اللون الأبيض والبنفسجي. لاحظوا بخفة وبدقة وبسهولة، وما كنبغيش نكتر عليكم أنا عملية توزيع التفاصيل باش تفهموا وتحاولوا تحاكيوني وديروا مثل هذه المناظر، لأن تفاصيل كثيرة في جميع المناظر. راه التفاصيل كثيرة. إلا بغيتي مثلا دير واحد المنظر واقعي جدا، خاصك تغوص في التفاصيل أكثر وأكثر، يعني تغزل اللوحة. ولكن أنا كنكتفي دائما بضربات خفيفة باش تكون في المتناول ديال جميع الفئات اللي كيشوفوا هذا الفيديو، لا المحترفين ولا الهواة. لاحظوا العملية الأولى توزيع لون الظل ديال السحب اللي كيف ما قلت باللون الأزرق والبنفسجي والرمادي واللون الأبيض الفوق بالإضاءة. لاحظوا عملية سهلة وكتعطي ضربات احترافية قوية رائعة. بإمكاني نضيف ضربات أخرى، ولكن لحد الآن راه يعني المنظر جاهز وجميل واحترافي كيف ما كتشوفوا. ثم ندخل الآن في تفاصيل التلال أو الجبال إن صح التعبير، بلون أخضر بارد دمجت فيه اللون الأزرق والأصفر ونفس اللون اللي في الجبل والأبيض والبنفسجي. لاحظوا بفرشاة المروحة كنحاول نوزع هذا اللون على الجوانب، ولاحظوا المساحة اللي وزعت فيها اللون على الجهة اليسرى دائما، باعتبار أن الإضاءة جاية على الجهة اليسرى. نحاول ندمج هذا الأخضر مع اللون البنفسجي وبضربات خفيفة. لاحظوا اللمسات ديال فرشاة المروحة الخفيفة اللي كتعطيني ضربات انعكاس ضوئي كيبان من بعيد على الجبل. لاحظوا دائما العملية ديال التوزيع ديال التفاصيل كتقتضي مني كل مساحة كيفاش نتعامل معها. نحاول دائما ندخل اللون البنفسجي مرة أخرى، كنخففه باللون الأبيض،
ونضيفهم من الفوق. الان غادي نغمق اللون باضافه الازرق والبنفسجي على الجهه اليمنى باش تبقى الجهه اليمنى غامقه. لاحظوا، نحاول نزيد في اللون قوه باش تبان الاضاءه على الجهه اليسرى. كذلك الجبل المحاذي او الموازي للجبل الاول والجبل الاخير، لاحظوا الضربات على الجهه اليمنى عطاتني واحد الظل بين لي الاضاءه في هذا المنظر. ثم غنبدا نخفف الان في الالوان، اضافه اللون البنفسجي والابيض على الجوانب باش يعطي انعكاس بفرشاه لسان الطير. لاحظوا على مستوى خط الافق، وكندخل بهذه الخطوط داخل هاد التلال او الجبال باش تبان الاضاءه. لاحظوا مني دخلت اللون البنفسجي الان كيفاش بان الجبل وبانوا التفاصيل ديالو. الان غادي نمشي للمساحه اللي قلت في الاول المظلمه ديال الاشجار وهاد الشعاب اللي درت تحت الجبل. باللون الاخضر غادي نوزع الاضاءه بخفه باش نبين غابات واشجار، لان لون الظل هيئناه. الان كيبغي منا توزيع لون الاضاءه مع الحفاظ على مساحه اللون الاخضر اللي درت الاول. ما نديرش لون نفس الطبقه ديال اللون الاول اللي كيكون اخضر يعني فاتح، غندير اخضر غامق شيئا ما قريب للون الظل باش ما يذوبش في اللون المضيء الاخر ويعطي حتى واحد الرفلي او انعكاس معاه. وغتلاحظوا ملي غنوزع هذا اللون كيفاش غيبان الرفلي ما بين اللون اللي في الفراش اخضر باهت وما بين هاد الضربات. لاحظوا كيفاش غتبدا تبان ضربات كانها اشجار بعيده وغابات، لان المنظر صغير خصنا نحاولوا ندققوا في التفاصيل باش تبان الابعاد وفي نفس الوقت يبانوا الالوان. غنضيف طبقه اخرى ديال اللون الاخضر، دائما راها فاتحه ولكن ما قريباش من الالوان ديال التلال اللي لتحت او الاراضي المنبسطه اللي كاينه لتحت. نحاول نضرب على ضربات خفيفه ونخلي المساحه ديال الظل في كل زاويه من الزوايا ديال هاد الاشجار. لاحظوا الان كيفاش بدات كتبان. ثم الان غادي نبدا نوزع الوان فاتحه في المساحات الخضراء باللون ابيض واخضر. لاحظوا باش يعطيني الاضاءه اكثر ويبقى يبان الظل ديال الاشجار. لاحظوا ما غاديش نلون كاع المساحات باللون الفاتح، لون اصفر وبرتقالي وابيض واخضر وازرق وهكذا باش نحدد المساحات اللي بقات فيها الاضاءه وتبان التلال وتبان هاد الحقول في هاد المساحات. لاحظوا نحاول دائما نسترسل في الاضاءه وفي توزيع الاضاءه والخطوط. لاحظوا هاد الخطوط الدقيقه كيفاش كتعطينا يعني تنوع لوني للون الاخضر رائع في هاد المساحه. نحاول دائما ندعم اللون ونضيف اللون باش نعطي اضاءه. مره اخرى غنعاود نوزع اللون الاسود والاخضر ولكن هاد المره بخطوط وشعاب غادا تغني ليا هاد المساحه وتبين ليا يعني التفاصيل اللي كاينه في هاد المساحه. لاحظوا بفرشاه المروحه الدقيقه اللي عندها يعني دقه في الضربات كتعطيني الخطوط يعني بابعاد قويه. كذلك غندير خلفيه ديال الاشجار وبهكذا نكون هاد المساحه ديال هاد العنصر نهيتها وبانت واقعيه كيف ما كتشوف. نمشي الان للشجره باش نوزع فيها الجذوع باللون دائما الاسود والاحمر. ولاحظوا يعني عمليه توزيع الجذوع ما نكترش منها لان الجذوع ما غاداش تكون باينه 100% لان الاوراق هي اللي غتكون ظاهره في هذا المنظر. لاحظوا التوزيع ديالها غيبان في المساحات اللي غتبان هي فقط. ثم نبدا نوزع في اللون الاخضر. الاخضر هنا دمجته بلونين الاصفر والازرق والابيض، زدت الابيض عفوا ودرتو على اللون اللي في الظل ديال هاد الشجر عطاني هاد الدرجه. نحاول نوزعو على الجهه اليسرى فقط بضربات. لاحظوا الضربات ديال الاضاءه في الشجره كيفاش كتبان. دائما المساحه اللي فيها الظل على الجهه اليمنى كنتركها غنعطيها لون اخر اللي غيعطي انعكاس ديال لون الظل فقط. لاحظوا المساحه ديال التوزيع بضربات فرشاه الانجلو ولاحظوا اللون طبقه اللون
الآن غادي نحاول نوزع لون أخضر وأزرق على المساحة على الجهة اليمنى باش تبان الشجرة ويبانوا تفاصيلها. ثم نعطي الإضاءة للجذوع باللون ترابي فيه الأحمر والأصفر والأبيض بفرشاة لسان الطير عفوا، ونحاول نضيف عليه اللون الأبيض بخطوط رقيقة كيف ما كتشوفوا، نحدد فيها المعالم ديال الجذوع. ثم غنضيف اللون الأصفر والأبيض بضربات خفيفة فوق الأشجار والأوراق ديال الشجرة باش تبان الإضاءة الأخيرة. درنا هنا جوج ألوان في التدرج، اللون الأول والثاني، ولون الظل الأول فقط، يعني ماشي عملية ديال تفاصيل قوية جدا. كتشوفوا شجرة واقعية بما تحمله الكلمة معنى بضربات خفيفة. الآن الخلفية ديال البيت غندير فيها اللون الأزرق والأخضر، وشوفوا الأخضر هنا ديال الإضاءة مختلف على الأخضر ديال الشجرة. ثم نوزعه هو في المساحات ديال الظل ديال الشجرة، نكون حصلت على مساحة ديال الأشجار رائعة كيف ما كتشوفوا. غنات ليا المنظر الطبيعي ديالي. نبدا نوزع الآن في اللون الأبيض في هاد البيت على الجوانب ديالو باش تبان الإضاءة خارجة ومنبثقة من الجوانب ديال البيت. اللون الأبيض اللي كيعطيني إضاءة دائما في جميع العناصر ديال المناظر الطبيعية. التوزيع هنا بفرشاة لسان الطير الدقيقة كيف ما قلت، نحدد خطوط وبعض الخربشات الخفيفة اللي غتعطيني الانعكاسات الضوئية والظل في القرميد أو في سقف هذا البيت. ثم نبدأ شيئا فشيئا حتى نظهر المعالم ديال التفاصيل ديال البيت. غندخل أولا لون رمادي خفيف بإضافة اللون الأسود، ندخلو يعني غيبين لي اللبنات والأحجار اللي كاينة في جدار البيت. ثم نعطي إضاءة باللون الأبيض من الجوانب، ونبدأ في تفاصيل هذا التلال اللي في مقدمة الصورة اللي فيها مروج وحقول. نبدأ أولا باللون الأصفر أوكر والأخضر خفيف مع إضافة للأبيض. ولاحظوا كيفاش غنبدأ نحدد الآن في الإضاءات والانعكاسات الضوئية في هذه الحقول بفرشاة الأنجلو. لاحظوا الضربات الخفيفة، نحاول نلمس بطرف الفرشاة باش نوزع الإضاءات، ونحاول نلون هنا المساحات اللي في الإضاءة نلونها باللون خفيف. المساحات اللي فيها لون الظل ما نكترش فيها الإضاءة باش ما نغمقش على المساحة اللي فيها ديال الظل. هنا كيف ما قلت في الأول هذه المساحة كلها غتكون مضيئة، غندير فيها اللون أخضر واللون أصفر. لاحظوا الاختلاف ما بين اللون الأول اللي درت والثاني باش يكون أولا تنوع ديال اللون الأخضر، ثانيا تبان إضاءة متنوعة. لاحظوا الضربات الخفيفة اللي كنوزع بفرشاة الأنجلو. وأحيانا دائما ما كنضربش بمستوى واحد في الفرشاة، كنديرها مائلة أحيانا بالرأس ديالها، أحيانا بالجوانب ديالها، وهكذا. حاولوا تلاحظوا معايا المساحة ديال الظل اللي خليت في هاد الحقول، ونضرب ضربات خفيفة كما قلت. ما نكدش اللون، لأن تكديس اللون كيخرج لي على الموتيف وكيخرج لي على الضربة باش ما تعطينيش الواقعية ديالي. الآن غنضيف اللون أوكر، أصفر أوكر مع أبيض باش نحدد الإضاءة بقوة مرة أخرى. لاحظوا التوزيع ديال الإضاءة، ودائما نخدم بخفة، نضرب ضربات هنا وننتقل لمساحات أخرى، ماشي نبقى خدام في جهة واحدة نكدس اللون. ضربات خفيفة فقط. لاحظوا هاد العملية كيفاش عطاتني هنا. ثم نمشي مساحات اللي فيهم الإضاءة وندعم اللون الأصفر، وهكذا نبدأ ندرج في اللون الإضاءة بإضافة الأصفر والأبيض مرة أخرى. غادي نبدأ نضيف اللون الأصفر والأبيض مرة أخرى هنا باش نبدأ ننوع من الإضاءة. ثم ندير في الأخير أبيض، هنا الأصفر والأبيض وقوة من الأول، يعني اللون الأول أصفر، مني كنضيف الأبيض والأصفر مرة أخرى كيزيد يوضح اللون أكثر وأكثر. الآن غندير لون أصفر أوكر. لاحظوا اللون الأصفر الأوكر غنوزعه على أساس أنه ورود وأزهار. ولاحظوا العملية ديال يعني توزيع مجموعة ديال الزهور في مساحة واحدة.
بدون تكديس، كما أقول بدون تكديس الألوان. الألوان راه كتعامل معها بحذر دائما باش تعطيك المساحة اللونية اللي غتبغي، يعني القوة اللونية والدرجة اللي كتبغي ديال اللون كتعطيها بهاد الضربة. راه بمجرد ما تفوت ضربة يعني ما لايقاش راه ما تعطيكش داكشي اللي بغيتي. لاحظوا الضربات ديال اللون الأبيض الآن باش نبينوا زهور وورود مختلفة هنا في هذه المساحات. الآن غادي نوزع لون الظل مرة أخرى، اللون الأسود والأخضر في المساحات اللي فيها الظل. كتبقى لي هذه العملية خفيفة فقط باش يبان المنظر واقعي وفيه تفاصيل أكثر. رغم أنني يعني كملت المنظر، قربت نكمل المنظر، إلا أن المنظر باقى فيه تفاصيل، ولكن كما أقول دائما ما كنبغيش نكتر عليكم باش تفهموا المفيد في دروس المناظر الطبيعية، وتاخذوا المفيد وتخدموا به، ومن بعد غتطوروا مهاراتكم من تفهموا الأسرار والتقنيات اللي تناولنا في هذا الدرس. الآن غادي نوزع الإضاءة في الحشائش وفي المروج اللي وسط هذا الطريق. نبدأ بالإضاءة بإضافة اللون الأخضر، تندعم اللون ديال الإضاءة في الحشائش، ومن بعد نوزع اللون الترابي. دمجت فيه لون يعني أحمر وأصفر وأبيض باش نعطي هذا اللون الترابي، نوزعه في المساحة اللي بقات فارغة. لاحظوا. ثم نضلل مساحة ديال الحشائش باللون البني قوي من الجوانب باش تبان كأنها يعني واقعية، كتبان وسط الطريق. لاحظوا. نحاول نحدد المعالم ديال الطريق في هذا المنظر بإضافة بعض التضليلات، ونعطي حتى إضاءة اللي غتكون وسط هذا الطريق. من بعد ندير إضاءة للحشائش بإضافة اللون أصفر وأخضر. لاحظوا هاد الضربات دائما راهي بمثابة فينيسيو وإنهاء للمنظر الطبيعي. خطوط غتكون الوسط كتبين تشققات في الطريق باللون البني، نوزعها بفرشاة لسان الطير. لاحظوا خربشات كيف ما كتشوفوا، لكن مدققة ومنظمة باش تبين لي التشققات في هذا الطريق، تبين لي النوع ديال الطريق. ثم غنوزع واحد اللون فاتح غيبين الإضاءة في الجوانب ديال الطريق، وغادا تعطيني واحد الخاصية هنا ديال الإضاءة. اللي وصل معايا حتى لهذا المستوى من الفيديو دائما ما ينساش الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك. والى هنا نكون نهيت المنظر الطبيعي ديالي. كنتمنى دائما تكونوا كتستافدوا من التقنيات، ونكون جيت لكم بالجديد وما تقلتش الكاهل ديالكم. ما تنساوش كيف ما قلت الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك ومشاركة هذا الفيديو مع الأحباب والأصدقاء. تحية طيبة لكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.